في آية كلنا حافظينها من طفولتنا، لما الكتاب قال عن السيد المسيح إنه لا يخاصم ولا يصيح ولا يسمع أحد في الشوارع صوته. الآية دي في ظاهرها بتقول إن المسيح كان هادي، صوته واطي في أي مكان يتواجد فيه، لا يخاصم ولا يصيح ولا يسمع أحد في الشوارع صوته. لكن الحقيقة الآية دي ليها معنى عميق جدا جدا. إزاي؟ الشارع زي ما قلنا رمز للضجيج والدوشة والصخب والمجابلات والصوت العالي إلى آخره. اللي عاوز يسمع صوت ربنا مش ممكن يسمعه في الشارع، مش ممكن يسمعه وسط الانشغالات الكثيرة، مش ممكن يسمعه وسط المجابلات الكثيرة والأصوات العالية. اللي عاوز يسمع صوت ربنا يسحب نفسه من الشارع، بمعنى يسحب نفسه من المشغوليات والمجابلات الكثيرة ويدخل أوضته كده دقايق قليلة كل يوم هيسمع فيها صوت ربنا. لا يسمع أحد في الشوارع صوته. أنت مش في أوقات كثيرة بيكون معاك موضوع عاوز تعرف صوت ربنا إيه، رأي ربنا في الموضوع ده إيه، مش هينفع في الشارع، بمعنى مش هينفع في الزحمة في المجابلات الكثيرة وانت كده مشغول 24 ساعة في اليوم. لا، عاوز تسمع صوت ربنا اسحب نفسك من المشغوليات، اترك المجابلات قليلا واهدى كده شوية مع ربنا، هتسمع صوت ربنا. بالرجوع والسكون تخلصون، بالهدوء والطمأنينة تكون قوتكم. كنت قرأت قصة من سنين معبرة جدا جدا عن هذا المعنى. في مرة كده في ورشة نجارة في أحد العمال ضاعت منه ساعة، اتخلع كده الأسلاك من غير ما يحس وجع، وكلنا عارفين الأرضية مليانة نشارة خشب، وطبعا ورشة الأرضية بتبقى شيء طبيعي مليانة بآثار العمل. أول ما حس بضياع الساعة هذا العامل قعد يدور كده وينبش في النشارة ويدور في كل مكان، ما خلاش يروح من المكنة دي للمكنة دي، من الحتة دي للحتة دي، وزملائه شاركوه العمل ربع ساعة نص ساعة دوروا على الساعة مفيش.